هنعمل بقى النهارده مع بعض اكل صحي للناس اللي بتحب الاكلات الصحيه. معايا فلفل رومي مبشور، ومعايا توم مهروس، او ممكن تحطوا بقى التوم والفلفل وتضربوه في الكبه مع بعض. ومعايا كمون، معلقه كبيره جدا كده من الكمون، ونص معلقه كبيره او معلقه صغيره من البابريكا، ومعلقه كبيره جدا من الملح. هنخلط المكونات دي كويس جدا مع بعض. هنحط معاها يا اما زيت زيتون يا اما مكعب زبده حسب ما انت حابه. المفروض طبعا سبته يسيح خالص، بس هو ايه، انا بعمل الزبده مكعبات كده. بجيب الزبده احطها اسيبها تفك خالص، واحطها ابططها كده في كيس واقطعها بالسكينه. مش بقطعها يعني، بعمل علامات في الكيس البلاستيك بتاع كيس اللبن كده، علامات على شكل مكعبات الزبده، وبروح احطها في الفريزر. اطلعها من الفريزر اكسرها، هوريها لكم دلوقتي انا عاملاها ازاي. تاخدي بقى منها مكعبات كده بسهوله، علشان لما تطلعي الكبده لما تطلعي الزبده كلها على بعضها وتيجي تقطعي منها بتبقى صعبه. بالطريقه دي هتسهل عليكي جدا ان انت تطلعي المكعب يفك لوحده، ما تفكيش الزبده كلها عشان تاخدي منها، وتبقي صعبه ان انت تكسريها. بس بردك الليمون انا بعمل فيه ايه، بشيله في الفريزر زي ما هو كده، الليمونه زي ما هي سليمه بالمنظر ده كده. وبعد كده اطلعها احطها في ميه واسيبها تفك. وسيبتها دي تفك معايا، وهوريكي كميه الميه اللي هي هتطلعها. فكت معايا وطلع ايه زي ما هي طازه. مش بقى بعصره واشيله مكعبات والكلام ده، لا، بشيل شويه مكعبات لحاجات معينه، اللي هو انا ايه عايزاها سريعا، اطلع المكعب وارميه في السلطه، ارميه في حاجه. لكن لو انا مش مستعجله بطلعها، مثلا عارفه ان انا هعمل اكل او كده، بروح جايبه بقى الليمون السليم اللي انا محطاه، وبسيبه يفك عقبال ما انا اكون ايه جهزت حاجتي وجهزت الحاجه اللي انا عايزه استخدمها. وهوريكي هيطلع كميه ميه قد ايه. بيطلع كميه ميه اكتر كمان من لما بيكون طازه. الليمونه كده، ووريكي كميه الميه اللي هي هتنزلها. بصي شايفه، والليمون كأنك جايباه لسه طازه، طعمه ما بيتغيرش نهائي لما تفرزيه بالطريقه دي كده. بتجيبي الليمون تشطفيه وتحطيه في كيس، في الكاس اللي هي اللبن ديت كده، وتحطيه في الفريزر زي ما هو. تطلعي بقى الكيس، ما حتى ما يمسكوش طبعا، الليمون ما بيمسكش في بعضه، تطلع معاكي ليمونه زي ما انت حابه. هوريكي بردك منظره، وهوريكي الزبده اللي انا عاملاها. بصي اهو الليمون هو ده، تطلع الليمونه لوحدها. هتحطيها بقى في الميه، هتطلع معاكي كانك لسه جايباها. بس اوعي تطلعيها وتحطيها كده من غير ميه. من غير ميه لونها هيغمق وهتغير معاكي. وادي مكعبات الزبده، بعلم كده علامات كده في الكيس واحطها في الفريزر بالمنظر ده. تكسري بقى منها كده، بصي المكعبات بقى براحتك، تكسريها بقى كده. لما تيجي بقى تستخدميها تاخدي مكعب من غير ما ما تبهدلي الزبده كلها، وتضطري تخليها تفك. نطلعها في الفريزر عشان ما تفكش، ونرجع نكمل الاكل بتاعنا. بقى بقيه الليمون، كتري ليمون على قد ما تقدري.
معانا كده التتبيلة دي بقى. هنجيب بقى السمك بتاعنا، سمك مكاريل. تكوني طبعا مش غسلاه، بس انتي هرياه غسل بالمنظر ده كده، يبقى معاكي نضيف خالص، علشان لو مش مغسول كويس هتلاقيه طعمه زفر معاكي. اهم حاجه حتى لو الراجل غسلهولك ما تشطفوش شطف، لا اغسليه كويس جدا، مهم جدا. اغسليه كمان بليمون. نجيب بقى التتبيله بتاعتنا، نجيب السمكه ونحشيها بقى كويس جدا كده من التتبيله بالمنظر ده كده. معانا بقى الصاج بتاعنا مدهون كده بالزبدة او بزيت الزيتون. تمام. ناخد السمك بتاعنا بقى، نرصه بالمنظر. ننزل عليه بقى بقية مية التتبيلة. بالمنظر ده كده، وندخله بقى الفرن. ندخله بقى الفرن على درجة حرارة 240. حطيه بقى في الرف اللي في النص، وهوريكي بقى منظره لما يطلع خطير وطعمه يجنن وصحي جدا. صحي، ونحاول بقى ايه يعني شويه كده وشويه كده، بس يا ريت يكون الاكتر طبعا الاكل الصحي. انا يعني احتمال الفتره اللي جايه دي هيبقى اغلب الاكل بتاعي كله صحي. هنستنى بقى لما يطلع من الفرن وهرجع لكم تاني اوريكم النتيجه. السمك استوى، بصوا بقى بعد ما استوى عامل ازاي. حاجة كده عاملاها بإيدك وصحية جدا. واو. التتبيلة بقى الكتيرة دي تحطيها كده على رز السمك، مش قادرة اوصفلك. شايفة المنظر عامل ازاي؟ او بقى حابة تاكليه بالعيش، حابة تاكليه من غير رز او عيش، زي ما انت حابة. ممكن كده بالعيش والطحينة. بس بقى السوا من جوه عامل ازاي. واضح بقى السوا من جوه، بصي شايفة المنظر. خطيرة خطيرة خطيرة. هستنى رأيكم في التعليقات، والسلام عليكم.